اذا ما جيوكش les gaufres محمرين ومقرمشين كيما هكا، ما تسيش خلاص تقنعيني بلي تعرفي ديري les gaufres. بحبه بيض نخدم فايت 10 حبات مع فكرة تقديم جديدة تقدروا تعتمدوها كمشروع. احكمي حبه بيض، كسريها، زيدي لها رشه ملح مع زوج مغارف كبار سكر واكيد la vanille. المرة هذه راح نستعمل مولينا، ديت منها نص مغرف كبيره، ريحتها بزاف بنينه. خلطت وزدت كاس وربع حليب مع ثلث كاس زيت، خلطت وزدت نواشف واللي هي نص كاس نشا مع كاس ونص فرينه ونص مغرف كبيرة خميره الحلويات. نعطيهم ضربه خفيفة بال bras mixeur، تقدروا تصفيهم، ونزيد شوية من الشوكولا، تقدروا ديروا مكسرات ولا ما ديروش كامل. والعجينه تاعي راهي واجده، ما بقى لي غير نطيبها. راح نستعمل هاد l'appareil الصغيرة اللي cute، يجيو بزاف cute بها. طيبتهم، شوفوا كيفاش يجيو محمرين ويقرمشوا. هاد الوصفة jamais نبدلها، بمقادير عندكم كامل في الدار وتخرج كمية كبيره، غير خبيوها عندكم. المهم هنايا حطيتهم في صحن وما بقى لي غير نزينها. اول فكرة واللي معروفة بها بزاف، نديرها même في les pancakes، نحط حبه فوق حبه ونغرقهم ب les sauces مع شوية pistache. وثاني فكره، نحكم les gaufres نتاعي نقطعهم مربعات كيما هكا، يجيو محشيين بالشوكولا، نحطهم في les boîtes مع les sauces وزيدوا لهم فرشيطه وتقدروا تبيعوهم، يجيو بزاف بنان. المهم خبيو عندكم la recette وهذا ما كان.